السلام عليكم ورحمة الله. موازين القوة لا تحابي أحدا. لماذا؟ لأنها انعكاس حقيقي لسنن موجودة في الأرض، سنن في الأرض فعلا أي في الجغرافيا، وسنن في الأنفس أي في التاريخ والمجتمعات. ولذلك كثيرا ما نقع في إشكالية قراءة الواقع وقراءة موازين القوة من خلال رؤيتنا الخاصة، رؤيتنا الأخلاقية، رؤيتنا الأيديولوجية، رؤيتنا الدينية، ونعتقد أن هذه الرؤية أحيانا تحرفنا عن الموضوعية اللازمة لقراءة الأمور كما هي. ولذلك إن قرأنا الأمور كما هي نستطيع أن نقيم الواقع، نقيم قوتنا، نقيم قوة الآخرين، ونتوقع أيضا أو نتنبأ بماهية وصيرورة أي إشكالات مستقبلية، خاصة فيما يتعلق بالصراع الجيوسياسي والصراع القائم ما بين الدول وما بين الأمم. لذلك يأتي هنا سؤال مهم سنجيب عنه في هذه الحلقة، وهو كيف نقرأ موازين القوة على الأرض قراءة موضوعية حقيقية. دائما نقول ضع الخارطة أمامك. لماذا؟ لأن الخارطة تصف لنا الجغرافيا، والجغرافيا في كثير من الأحيان تحدد طبائع الأشياء، تحدد أولا الإمكانات، تحدد كذلك نشوء وتطور المجتمعات، لأن كثيرا من المجتمعات في الحقيقة تتأثر بالجغرافيا، وكنا قد شرحنا هذا تفصيلا. ولكن أيضا نقول بأن المسألة في الجغرافيا ليست فقط حول الموانع الطبيعية للجيوش وحركتها وإمكانات الدول الاقتصادية من معابر وأنهار وبحار، ولكنها أيضا تؤثر على نفوس الناس، على طريقتهم في فهم العالم، على قدرتهم الجمعية على إدارة شؤونهم. ولذلك الجغرافيا في غاية الأهمية، والخارطة تعبر لنا تعبيرا مهما عن الجغرافيا. ما الذي نريد أن نبحث عنه في الخارطة؟ نبحث في الخارطة عن شيئين رئيسين. الأول نبحث عن خطوط الصدام، وهذه نقاط اشتعال تحدث في كثير من الأحيان وتؤدي إلى الحروب وإلى النزاعات، ويتم التعامل معها كمحركات للمنظومة الجيوسياسية التي تصنع موازين القوة. لأنه موازين القوة هذه لا تأتي هكذا، إنما هي صيرورة. موازين القوة تهبط وتصعد، موازين القوة تتغير. لذلك قراءتنا يجب أن تكون قراءة متغيرة. لا تستطيع أن تقرأ موازين القوة وتقول أنا قرأتها وانتهى، 20-30 سنة هيك الدنيا ماشية. لا، موازين القوة تتغير. لذلك نقاط الاشتعال هذه ضرورة، ينبغي أن نحافظ على قراءتها دائما، وهي انعكاس لموازين القوة الدولية ومولد كذلك لموازين قوة جديدة. مثلا على سبيل المثال نقاط الصراع الموجودة بين كوريا الشمالية وكوريا الجنوبية، هذا الخط، خط الصدام، هو خط أيضا مرتبط بالنظام الدولي وموازين القوة الدولية وما بعد، والحرب الباردة وما بعد الحرب الباردة. نقاط الصدام الموجودة ما بين الهند وباكستان في كشمير، هذه نقطة اشتعال مستمرة وموجودة وتؤثر تأثيرا كبيرا على موازين القوة. لذلك قراءتها دائما مهمة. إذن هناك نقاط كثيرة في العالم تسمى بنقاط اشتعال، وكثير من هذه النقاط يحتاج منا إلى مراقبة شديدة من أجل أن نصل إلى فهم وتنبؤ للمستقبل. لكن هناك شيء آخر في الخارطة، وهذا شيء أيضا في غاية التعقيد، وهو مناطق الانتقال الحضاري. هناك في الخارطة وفي العالم مناطق انتقال حضاري، ومناطق الانتقال هذه على خلاف نقاط الاشتعال أو نقاط الصدام أطول أمداً، صراع مستمر ربما يعبر إلى أجيال وإلى قرون من الزمن. نقاط الاشتعال ربما تحسم في غضون عقود، عندما يتغير النظام الدولي يتم تغير مهم في النظام الاشتعال هذه. أما في المناطق لا. مثلا
نضرب مثال على سبيل المثال منطقة البلقان. هذه منطقة انتقال حضاري قديم ما بين ثلاث حضارات رئيسية. الحضارة الأولى هي الحضارة السلافية الأرثوذكسية، ثم حضارة أوروبا الكاثوليكية، ثم طبعا الحضارة الإسلامية تلتقي في البلقان. ولذلك عبر الأزمنة تجد أن البلقان هي المنطقة التي تشتعل كلما طرأ اختلال في المنظومة الدولية واختلال في موازين القوة. تحاول كل حضارة من هذه الحضارات المتمثلة طبعا في دول تحاول أن تتقدم لتملأ الفراغ الذي يخلفه تراجع موازين القوة للحضارات أو للدول الأخرى. ولذلك البلقان هي منطقة اشتعال وليست فقط نقطة اشتعال، ومرتبطة بهذا التنوع الهائل الحضاري. وفي الحقيقة هذه المناطق، مناطق الاشتعال، لا تحسم ربما لا تحسم عبر قرون. لماذا؟ لأنك إن أردت أن تحسمها يعني أنك ينبغي عليك أن ترتكب جينوسايد، مذبحة. وهذا الذي حدث عندما أراد الصرب أن يجتثوا المسلمين من البوسنة على سبيل المثال. لماذا؟ هؤلاء موجودين، هذه شعوب أصلية موجودة، حتى تستطيع أن تحسم هذا الصراع تحتاج إلى جينوسايد. أما فيما يتعلق في نقاط الاشتعال لا تحتاج إلى أن تقوم بجينوسايد، لأنه في الغالب هذه النقاط تحسم من خلال عمليات عسكرية إذا كانت موازين القوة تسمح لهذه العمليات بحسم نقاط الاشتعال هذه. ومن هنا سوف نضرب مثالا على نقاط الاشتعال بأوكرانيا، وننظر إلى الخارطة لقراءة أوكرانيا قراءة جيوسياسية ومحاولة تفسير الصراع بينها وبين روسيا من ناحية والموقف الغربي منها من ناحية أخرى. الترجمة الحرفية لكلمة أوكرانيا تعني على الحافة أو على الحدود. لماذا؟ لأن أوكرانيا تقع فعلا من حيث من نظرة حضارية ما بين النطاق الروسي وما بين النطاق الأوروبي، وكذلك من ناحية جغرافية تقع ضمن السهل الأوروبي الكبير. ما هو السهل الأوروبي الكبير؟ أوروبا عادة في حركة الجيوش من خلالها في أراضيها كانت الجيوش التي تغزو روسيا تغزوها من الجانب البولندي ثم من بعد ذلك إلى أوكرانيا، لأن هناك سهول. إنما في غربي أوكرانيا هناك سلسلة من الجبال اللي هي جبال كارباثيان ماونتنز، الجبال الكارباثية، وهذه الجبال تعتبر كمصدات للجيوش. فعملية الاقتحام ينبغي أن تأتي من فتحة تعتبر سهول، حركة الجيوش فيها سهلة. غزيت روسيا 3 مرات، مرة من قبل جيوش سويدية، مرة غزيت أيضا من قبل نابليون بونابرت، وكذلك من قبل هتلر، دائما من هذه المنطقة. هذه المنطقة تعتبر نقطة ضعف كبيرة جيوسياسية بالنسبة لروسيا، وهذا بالنسبة لروسيا يهدد أمنها القومي، يهدد وجودها، لأنها تعتقد أنه إن لم تغلق هذه المنطقة وتكن هذه المنطقة تحت سيطرتها فهي مفتوحة دائما لعملية الاقتحام من قبل أوروبا. هذا تاريخيا. على الواقع أوكرانيا كانت دائما جزءا من كيانات أخرى، بمعنى أنها في القرن 17 والثامن عشر كانت تنقسم إلى 3 أجزاء: جزء روسي تحت السيطرة الروسية، وجزء تحت السيطرة العثمانية، وجزء ثالث تحت السيطرة البولندية. في القرن 19 انقسمت إلى جزئين: جزء تحت السيطرة الروسية وجزء تحت السيطرة العثمانية. ثم بعد ذلك جاء الاتحاد السوفيتي وأصبحت جزءا من الاتحاد السوفيتي، ثم في عام 1991 استقلت وأصبحت جمهورية قائمة بذاتها. إذا سمعنا خطاب بوتين الذي تحدث فيه عن أوكرانيا وحاول أن يقدم سردية تاريخية للكيان المسمى بأوكرانيا،
أراد أن يقول أن أوكرانيا هي جزء وامتداد طبيعي وديموغرافي وحتى روحي لروسيا، لأن هذه الدولة، هذا الكيان السياسي كيان حديث، كيان تشكل في عام 1991، إنما قبل ذلك كان جزءاً عضوياً متصلاً بالمجال الحيوي الروسي، وهو في الحقيقة كذلك. يعني عندما تقرأ على سبيل المثال روايات تولستوي وديستوفسكي، وهذه روايات كتبت في القرن ال19، تتكلم هذه الروايات عن أشخاص يتنقلون ما بين سانت بطرسبرغ وخاركيف، أو ما بين موسكو وكييف، تنقلا طبيعيا كأنك تتكلم عن دولة وكيان واحد. الشيء المهم جدا هنا أنه منذ عام 1991 حاول الغرب أن يستفيد من أوكرانيا بأن يشاغل روسيا أو أن يخلق منطقة عازلة مع روسيا. فبالنسبة له أوكرانيا وكذلك جورجيا أصبحتا المكان الذي يشاغلون فيه روسيا، محاولين أن يمنعوا روسيا من العودة إلى القوة الإمبراطورية السابقة المتمثلة فيما قبل الاتحاد السوفيتي، أو القوة السوفيتية التي كانت أوكرانيا وجورجيا وكذلك كثير من دول أوروبا الشرقية جزءا منها. ومن هنا برأيي أن الغرب دائما كان ينظر إلى الخارطة ويقول أوكرانيا هذه ينبغي أن تبقى معلقة بوهم الانضمام إلى الاتحاد الأوروبي وإلى الناتو من دون فعلا أن يتم ذلك الانضمام، حتى تبقى روسيا في حالة تحفز بينما نضم بقية الجمهوريات السوفيتية السابقة وتصبح جزءا من الناتو. ولذلك لم تسارع الدول الغربية إلى ضم أوكرانيا، لأنها تعرف حساسية هذا الموقف بالنسبة لها، وإن كانت تستخدم دائما كشماعة لكي تخيف فيه روسيا وتحاول أيضا أن تجتذب فيه النخبة الأوكرانية باتجاهها. هناك مشكلة أحيانا لدى النخب، بعض النخب لا تفهم العناصر الجيوسياسية الحقيقية للدولة التي يعيشون بها، ويتعلقون بشعارات. هذا احنا عشناه في العالم العربي، كان لدينا نخب تعلمت في الغرب ثم عادت بمجموعة من المفاهيم حاولت أن تزرعها خلافا للوعي الجمعي، وفشلت في ذلك، وأفشلت كذلك نمو دولنا وجعلت منها كيانات حقيقة لا هوية لها، وفي كثير من الأحيان فاشلة. فيما يتعلق بجورجيا وأوكرانيا، النخب التي حكمت بعد الاتحاد السوفيتي كان تأثير الغرب عليها كبيرا. الرؤية الليبرالية للأمور، معظمهم جاءوا بالمناسبة تعلموا في دول غربية وجاءوا إلى هذه الدول، لم يفهموا أن الجيوبوليتكس في هذه الدول يحتم عليها أن تبقى على الأقل على الحياد إن لم يكن قريبة من المجال الروسي، وأرادوا أن يصنعوا حالة من التغريب ومن القرب للولايات المتحدة الأمريكية ولحلفائه الغربيين ثقافيا واجتماعيا واقتصاديا، والأخطر من ذلك سياسيا وجيوسياسيا. هنا استفزت روسيا كانت ضعيفة. أنتم تذكروا روسيا أيام يلتسن الذي في خلال سنوات حكمه أصبحت روسيا في الحقيقة دولة هزيلة ضعيفة، بيعت قطعة وبيعت منشآتها وأسلحتها وكثير من ممتلكاتها، مما أشعر الناس بالإهانة. لما جاء بوتين حاول أن يستعيد عافية الدولة، ولكن أيضا بالسنوات الأولى كان يعرف أن الدولة ضعيفة. في تلك الأثناء كانت جورجيا تحاول الاقتراب من الغرب. طبعا كان في ذلك الوقت كان في عندنا ساكاشفيلي الرئيس ميخائيل شاكاشفيلي الذي كان قد تخرج من جامعة جورج واشنطن، عاد إلى جورجيا وبدأ يتقرب إلى الغرب، ووقع اتفاقية تعاون استراتيجي مشترك مع الولايات المتحدة الأمريكية، ثم بدأ يحاول تأسيس نطاق جديد لجمهوريات كانت جزءاً من الفضاء الروسي، واليوم تقف كمحاولة لصد روسيا عن الاتجاه نحو الغرب، من بينها جورجيا وكذلك أوكرانيا ومولدوفا وأذربيجان. هذه الاتفاقية الرباعية التي تمت بمباركة أمريكية وبدعم من أمريكي في عام 2005 أثارت حفيظة روسيا التي بدأت تنظر إلى هذا الواقع
مصحوبا بضم الناتو لعدد كبير من الدول على حدود أوكرانيا، أصبحت تنظر إلى ذلك كتهديد وجودي. هنا انتبه، إذا نظرت أي دولة إلى شيء ما كتهديد وجودي فإنها تضعها في قمة أولوياتها. هذا يعتبر بالنسبة للدول مسألة حياة أو موت. وعندما تعتبر الدولة قضية ما مسألة حياة أو موت، لن تنظر إلى أي أولويات أخرى كالاقتصاد، كالخسائر البشرية، كالخسائر المتعلقة بالسمعة، المتعلقة بالإعلام. كل ذلك يأتي في مرحلة لاحقة للتهديد الوجودي الذي تحاول الدول فيه أن تصد أمرا تظن أنه سوف يضعفها، ينهكها، ينهي وجودها أو يقتلع شوكتها. ولذلك روسيا من عام 2005 و2004 بدأت تفكر بأنه لابد لها من استعادة عافيتها في مجالها الحيوي. لم يفهم ساكاشفيلي سياسة استراتيجية حقيقية، لأنه كان بالمناسبة كان متكلم لبق للغة الإنجليزية، وكان يبهر المستمعين الغربيين بظهوره الكثير على CNN وأحاديثه الرائعة عن الديمقراطية والحرية والتخلص من تراث السوفيتي والدكتاتورية التي لاحقت ذلك. لكن هو لم يفهم أنه يلعب في الملعب الخطأ، وأنه يستخدم الأدوات التي سوف تؤدي إلى زواله في الحقيقة. روسيا في عام 2008 اقتحمت في 8/8/2008 شمال جورجيا، وسيطرت على أبخازيا وعلى جنوب أوسيتيا. هاتان قطعة كانتا ذات أغلبية روسية، وطبعا كانت هذه الذريعة المناسبة لدخول روسيا. وقفت الدبابات على مقربة كيلومترات بسيطة من تبليسي عاصمة جورجيا، ولم ينقذ ساكاشفيلي في ذلك اليوم إلا ساركوزي الذي ذهب إلى الكرملين وطلب من بوتين أن يعفو عن ساكاشفيلي مقابل التزام ساكاشفيلي بقواعد اللعبة بشكل جديد. طبعا بعد ذلك هزم في الانتخابات وخرج في عام 2013 وذهب لاجئا إلى أوكرانيا، وبدأ يعمل في أوكرانيا أيضا نفس اللعبة، وأدى ذلك في عام 2018 أن طرد من أوكرانيا عندما قاد مظاهرات في أوكرانيا ضد الحكومة الأوكرانية مطالبا برؤية ليبرالية غربية للأمور، أي أنه لم يتعلم الدرس. إذن محاولات الغرب على وضع حدود ومناطق عازلة أمام روسيا مستمرة. وفي الحقيقة هناك مبادرة جديرة بالاهتمام تسمى بمبادرة البحار الثلاثة: البحر الإدرياتيكي، بحر البلطيق، والبحر الأسود. الدول الواقعة بين في هذا المثلث تضم 12 دولة. هذه الدول كانت جزءا من الفضاء السوفيتي السابق. الولايات المتحدة الأمريكية دعمت مبادرة تسمى بمبادرة البحار الثلاثة من أجل تأسيس بنى تحتية اقتصادية خاصة فيما يتعلق بالطاقة والاتصالات تربط هذه الكتلة بأوروبا الغربية، لأن المفكرين الاستراتيجيين وجدوا أنه بعد انهيار الاتحاد السوفيتي لا تزال دول أوروبا الشرقية متصلة بروسيا ومعتمدة عليها في كثير من المناحي مثل الطاقة وخلافه. ولذلك أرادوا أن يؤسسوا هذه المبادرة، ورأوا أن هذه المبادرة ستخلق واقعا جيوسياسيا جديدا يعزل روسيا ويضع أمامها ما يشبه الستارة الحديدية العازلة للنفوذ الروسي نحو أوروبا الغربية. هنا نعود مرة ثانية إلى أوكرانيا. أوكرانيا في الحقيقة هي امتداد ثقافي وحضاري لروسيا، وهي جزء لا يتجزأ من الوعي التراكمي للأمة الروسية وللشعب السلافي. أولا من ناحية إثنية ليست هناك فوارق، من ناحية لغوية عدد كبير من سكان أوكرانيا يتكلمون اللغة الروسية لا سيما في الشرق، لأن أوكرانيا في الحقيقة ثقافيا مقسمة إلى 3 أقسام. الشرق في غالبه يتكلم اللغة الروسية، الغرب في غالبه يتكلم اللغة الأوكرانية، والوسط مقسم بين هذا وذاك. إذا نظرنا إلى الخارطة نجد أن
التقسيم الموجود هو في الحقيقة ليس عرقي، بمعنى أنه هم شعوب سلافية لكن يتفقون الروس والأوكرانيين، لكن لغويا وثقافيا هذا الذي يحدث في أوكرانيا. وبالتالي روسيا ليست غريبة عن أوكرانيا، كما أن أوكرانيا ليس لديها الشعور الذاتي بهوية منفصلة تشكلت عبر آلاف السنين أو مئات السنين عبر كيان سياسي أو دولة. هناك فرق بين الهوية الثقافية، وهناك فرق بين أن تتحول الهوية الثقافية إلى كيان سياسي متماسك وقوي. الدولة الأوكرانية دولة حديثة، وبالتالي روسيا دائما تنظر لها كعمق استراتيجي وكامتداد طبيعي لها. من هنا حاولت الدول الغربية أن تبقي أوكرانيا معلقة بوهم الانضمام إلى الاتحاد الأوروبي أو إلى الناتو، وللأسف لم تستطع القيادة الأوكرانية التي جاءت بعد عام 2014 اللي هي اللحظة الفاصلة التي حدثت فيها الثورة الشعبية في الميدان في كييف ضد النظام الذي كان يوالي موسكو، وحاولت أن تأتي بثقافة غربية وانتماء غربي وارتماء في أحضان أوروبا. هذه اللحظة عام 2014 أشعلت مرة ثانية كل الخطوط الحمر في الذهن الاستراتيجي الروسي، وبدأت تشعر روسيا أن أوكرانيا تخرج عن سيطرتها، ومن هنا بدأت تفكر في كيفية إخضاع أوكرانيا لمجالها الحيوي ولنطاقها الاستراتيجي. فبدأت في منطقة شرقي الشرق مرة ثانية. الأقليات تلعب دور كبير جدا. الأقلية الروسية الناطقة بالروسية في شرقي أوكرانيا، وهم أوكران طبعا، هم يحملون الجنسية الأوكرانية، هؤلاء كانوا هم المدخل الحقيقي لبوتين إلى شرقي أوكرانيا. ثم بعد ذلك جاءت اتفاقيات مينسك التي أسست لفكرة خصوصية هذه المنطقة وحكم ذاتي خاص بها، منعا لأوكرانيا المركزية مركز في كييف من أن تهاجمها. ثم تحولت بعد ذلك كما رأينا إلى حجة للغزو ولدخول روسيا إلى داخل أوكرانيا. إذن الخارطة تنبئنا بالكثير. لو أن أوكرانيا على سبيل المثال كانت محاطة بالجبال من كل ناحية لتغير وضعها الجيوسياسي ولا أصبحت بشكل تام ملحقة بروسيا منذ القدم وانتهى هذا الموضوع. لكن حالة الانفتاح هذه الجغرافية على بولندا ثم من بولندا على أوروبا يمكن هو الذي جعل من أوكرانيا حالة انتقال، لأن أوكرانيا في بعض الأحيان غربها يطمح أن يكون غربيا أي مع الغرب، وشرقها جزء لا يتجزأ من روسيا، وبالتالي تبقى هي منطقة صراع ومنطقة توتر. وإذا استطاعت روسيا أن تحكم السيطرة على أوكرانيا فإنها قد أعادت بناء تخيلها لكيانها الاستراتيجي المتماسك الذي يضم بالإضافة إلى روسيا يضم أوكرانيا وبيلاروسيا، وهكذا تقف على الحدود الحقيقية مع الغرب اللي هي بولندا، والتي كانت في كثير من الأحيان نقاط صدام طبعا عبر الحروب السابقة. ولكن هنا تستطيع روسيا أن تنظر إلى نفسها مرة ثانية وتقول أنا دولة واحدة متماسكة قادرة على حماية نفسي من أي غزو خارجي، ثم تطالب بأن ترتقي بموازين قوتها وأن ترتقي بدورها بما يوائم موازين قوتها باتجاه الجلوس وجها إلى وجه ورأسا مقابل رأس مع الولايات المتحدة الأمريكية ومع الصين ومع الأقطاب الدولية. من هنا أقول مرة أخرى بأن أوكرانيا استخدمت من قبل الغرب الذي تخلى عنها في لحظة الشدة. ولذلك عندما ننظر إلى تصريحات الرئيس الأوكراني فلاديمير سيلينسكي الذي بدأ يتكلم عن أنه اتصل بقادة أوروبا جميعا وقال لهم هل ستضمون إلى الناتو أم لا؟ قال كلهم جبنوا ولم يردوا علي بأي رد إيجابي. طبعا هذا شيء طبيعي، لأن موازين القوة ليست مبنية على العلاقات الإنسانية، ليست مبنية على الوعود في الغرف المغلقة، ليست مبنية على معايير إنسانية أو معايير أخلاقية، هي مبنية على موازين قوة صلبة، أحيانا متوحشة، أحيانا جافة لدرجة ليس فيها من الأخلاق شيء،
وليس فيها من الوفاء بالوعد شيء. الأرض هي التي تحدد، الجغرافيا والتاريخ والمصالح والموازين هي التي تحدد تصرفات القادة في النظم الناضجة. صحيح أن خطابهم دائما أمام الكاميرات ذو طبيعة أخلاقية، صحيح أنك ستتباكى على الضحايا من البشر، صحيح أنك سوف تتحدث عن قيم الحرية والديمقراطية وتقرير المصير، لكن عندما يأتي الأمر إلى الفعل وليس إلى القول ستنظر إلى الخارطة وستقرر ما الذي ينبغي فعله وما الذي ينبغي ألا يفعل. السلام عليكم ورحمة الله.